عليكم ورحمة الله يا ثالث. اليوم بإذن الله رح نبدأ بالوحدة السابعة وعنوانها الحيوانات. عنوان وحدتنا السابعة الحيوانات. كلنا بنعرف يا ثالث إنه الحيوانات صنفناها من الكائنات الحية. إذا بتذكروا حكينا الكائنات الحية هي عبارة عن إنسان وحيوان ونبات بحاجة إلى غذاء وهواء وماء حتى تعيش، صح يا ثالث؟ الآن درسنا الأول عنوانه يا ثالث تصنيف الحيوانات. تصنيف الحيوانات. الحيوانات أعدادها كبيرة جدا يا ثالث، فالعلماء حتى يسهلوا دراسة هذه الحيوانات ويسهلوا تعلم الأمور عن الحيوانات صنفوا هذه الحيوانات إلى 5 مجموعات. المجموعة الأولى تسمى الثدييات، المجموعة الثانية تسمى الطيور، الثالثة الأسماك، والرابعة الزواحف، والخامسة هي البرمائيات. الخامسة هي البرمائيات بس مش موجودة عندي بالصورة، هسه رح نحكي عنها إن شاء الله بالتفصيل. إذن أنا عندي 5 مجموعات من الحيوانات: ثدييات، طيور، أسماك، زواحف، وبرمائيات. رح نحكي عنهم عن كل واحدة في درس خاص فيها بالتفصيل، لكن اليوم رح نتعرف عنهم بشكل عام يا ثالث. إذن رح أسألكم بالامتحان تم تصنيف الحيوانات إلى 5 مجموعات، اذكرها. تحكي لي يا مس ثدييات، طيور، أسماك، زواحف، وبرمائيات. خلينا ننتقل لأول مجموعة يا ثالث اللي هي تسمى أول مجموعة يا ثالث تسمى الثدييات. خلينا نتعرف على الثدييات مع بعض يا ثالث. ما هي الثدييات؟ ما هي الثدييات يا ثالث؟ الثدييات هي حيوانات تتكاثر بالولادة. أي حيوان يتكاثر بالولادة يسمى ثدييات، يعني الأم تقوم بولادة الطفل، مش تضعه في بيوض وزي باقي حيوانات مختلفة. الحيوان الذي يقوم بولادة طفله يسمى ثدييات. خلينا نتعرف على بعض الأمثلة على الثدييات يا ثالث. بعض الأمثلة على الثدييات: أول مثال الأسد. الأسد طريقة التكاثر تبعته هي الولادة، إذا صنفناه من الثدييات. وأيضا الثدييات يا ثالث ترضع أطفالها، يعني تلد وترضع. تمام. خلنا نشوف مثال ثاني على الثدييات يا ثالث. غير الأسد الحصان. الحصان أيضا هو من الثدييات التي تتكاثر بالولادة وترضع أطفالها. والمثال الثالث الزرافة. الزرافة يا ثالث أيضا تتكاثر بالولادة وترضع أطفالها. طب لو أحكي لك يا ثالث يلا أنت يعني حاول اقترح لي أمثلة على حيوانات تتكاثر بالولادة اللي هي ثدييات. تحكي لي يا أمس القطة تتكاثر بالولادة. أيضا البقرة يا ثالث، الكلب، هاي كلها حيوانات تتكاثر بالولادة. ننتقل للمجموعة الثانية والتي تسمى الطيور. ما هي الطيور؟ هي حيوانات يغطي جسمها الريش. أي حيوان بيغطي جسمه الريش يعد من الطيور. زي ما احنا شايفين بالصورة الهدهد يغطي جسمه الريش، إذا من الطيور، يعد من الطيور. الصقر يا ثالث يغطي جسمه الريش، إذا يعد من الطيور. وأيضا الدجاجة يغطي جسمها الريش وتعد من الطيور. طب أنا حكيت لكم هدهد ودجاجة وصقر، إيش كمان بتقترحوا علي أمثلة؟ بتحكوا لي يا مس النعامة هي حيوان يغطي جسمها الريش. بتحكي لي انت حكيتي لنا يا مس الصقر. وايضا النسر بيشبه الصقر يغطي جسمه الريش. ننتقل للمجموعة الثالثة يا ثالث وتسمى الزواحف. الزواحف هي حيوانات تزحف على بطنها. أي حيوان بزحف على بطنه يسمى زواحف. أول مثال عندي الحرباء يا ثالث تعد من الزواحف. ليش؟ لأنها بتزحف على بطنها. خلينا نشوف مثال ثاني على الزواحف اللي هو التمساح. زي ما احنا شايفين يزحف على بطنه، إذن هو من الزواحف.
وأيضا الأفعى تزحف على بطنها إذا من الزواحف. في مثال أكيد أغلبكم كمان شايفينه، السحلية أمرات بنشوفها بالصيف لما يكون الجو حامي، إذا بتلاحظوا أيضا تزحف على بطنها إذا تصنف من الزواحف. خلينا نشوف المجموعة اللي بعدها تسمى الأسماك. ما هي الأسماك؟ هي حيوانات تعيش في الماء. أي حيوان يعيش في الماء فإحنا منصنفه من مجموعة الأسماك. شوفوا هاي من أسماك الزينة، الأغلب عنده أسماك زينة في البيوت تعيش في الماء، إذا هي من مجموعة الأسماك. خلينا نشوف مثال ثاني، القرش يعيش بالماء، إذا يصنف من مجموعة الأسماك. مثال اللي بعده اللي هو أسماك السردين تعيش في الماء، هاي اللي بناكلها بالعلب هي أسماك، إذا تعيش في الماء، إذا هي تصنف من مجموعات الأسماك. المجموعة الأخيرة البرمائيات. خلينا نقسم الكلمة يا ثالث مع بعض، بر وماء. شوفوا الكلمة هي عبارة عن بر وماء، إذا هي حيوانات تقضي حياتها بين البر والماء، يعني على اليابسة وعلى الماء. أي حيوان يعيش على اليابسة والماء مع بعض بسميه بر مائيات. بر مائيات يعني بر وماء. تمام يا ثالث؟ خلينا نشوف أمثلة على البرمائيات. أول مثال أغلبكم كمان شفتوا اللي هو السلحفاة. السلحفاة هي من البرمائيات التي تستطيع العيش على اليابسة وأيضا تستطيع العيش على الماء، يعني بإمكانها تظل تتنقل بين اليابسة والماء. المثال الثاني اللي هو الضفدع يا ثالث أيضا يعيش على اليابسة، يقضي حياته بين اليابسة والماء، إذا يعد من البرمائيات. الآن يا ثالث لو ننتقل على الكتاب صفحة 46 لنستكشف معا كيف تصنف الحيوانات. أتأمل الصورة ثم أكتب اسم الحيوان في المكان المناسب في الجدول. أنا عندي جدول وبدي أمليه بالحيوانات الموجودة عندي إذا بتلاحظوا كلب، تمام، كلب، طاووس، أفعى، أسماك، ضفدع، وأيضا طائر اللي هو ممكن يكون مش واضح ما نوع الطائر يا ثالث. الآن هذول أسماء الحيوانات بدنا نعبيها بالجدول. بنشوف الحيوانات التي تتكاثر بالولادة، بنكتب مين حيوان بالصورة يتكاثر بالولادة. وما اسم مجموعة الحيوانات التي تتكاثر بالولادة؟ حكينا تسمى الثدييات. حيوانات يغطي جسمها الريش، بدور بالصورة على اسم حيوان يغطي جسمه الريش وبكتب اسم مجموعته اللي هي الطيور. حيوانات تزحف على بطنها، بدور أيضا بالصورة بكتب اسم الحيوان اللي بزحف على بطنه بالصورة وإيش اسمه الذي يزحف على بطنه، اسم المجموعة زواحف. حيوانات تعيش في الماء، بدور على بالصورة على حيوان يعيش في الماء واسم مجموعته أسماك. حيوانات تقضي حياتها بين اليابسة والماء، بدور على حيوان في الصورة واسم مجموعته البرمائيات. تمام يا ثالث؟ ممتاز. لنتعلم معا ليش احنا منصنف الحيوانات. تصنف الحيوانات في مجموعات حتى يسهل دراستها، إذا منصنف احنا الحيوانات في مجموعات حتى يسهل دراستها. مجموعات الحيوانات هم 5 حكيناهم: ثدييات، طيور، زواحف، أسماك، وبرمائيات. الآن سؤال يا ثالث، هذا أنتوا بتحلوه. اكتبوا اسم المجموعة التي ينتمي إليها كل من الحيوانات. الجمل، نحكي الجمل كيف عايش؟ بالماء، باليابسة، بين اليابسة والماء، ولا بتكاثر بالولادة، ولا على جسمه الريش. أنا بشوف كيف عايش هذا الجمل وبصنفه إلى مجموعته. عندي جمل، دجاجة، سمك قرش، ضفدع، دب، وصقر. حاولوا تحلوهم يا ثالث. تمام. وخليني أشوف السؤال اللي بعده. وبنفكر معا يا ثالث بالصفحة اللي بعدها. أتأمل صور الأشعة لمجموعة حيوانات. هاي الأشعة بتخليني أشوف الهيكل العظمي للحيوانات، وبدي أقارن بين الهياكل العظمية للحيوانات وأشوف شو الصفات المشتركة بينها يا ثالث. حاولوا حلوها، واللي ما بعرف يسألني، أنا راح أساعده بإذن الله. فهيك أنهينا درسنا يا ثالث. يعطيكم ألف عافية، مع السلامة.